السلام عليكم الخوت، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنصاوب معكم واحد الحريشات غير صغارات ديال العشية ديال تدوازاتاي. هنا غادي ندير معكم هنايا كيلو لا ديال السميده على كل واحد والحساب اللي بغى يدير عبارو في يديه، كل واحد وعلاش بغى. هنا عندي اخوتي السميده، وعندي هنايا الزعتر، وعندي هنا الزيتون، هنا عندي شوية الخميره، هنا عندي شوية السنيده، هنا عندي الخميره ديال الحلوى، هنا عندي كويس صغير ما بين الزيت الرومي والزيت العود، هنا عندي شوية الملحة، هذه عندي السميده باش غادي نلولب، هنا عندي شوية الفورص باش تجمع، هنا عندي واحد المعلقة ديال الزبدة. بسم الله. غادي ناخذ السميده هي الاولى. بسم الله. السميده هي الاولى. نزيد عليها شوية ديال الفورص. غادي نزيد على خوتي كاس ديال الزيت. غادي نزيد عليها حلقة ديال الزبدة. وغادي نبدا نحربل اخوتي غير بصبيعاتي حتى نجمع هاد العجين. غادي نبقى معكم في الخليط حتى نبسبسها مزيان وتشرب ليا السميده الزيت، وتشرب ليا ديك الزبيده اللي درت حتى ندخلهم مع السميده مزيان. A few moments later. بعد ما خلطت سميتها حتى تلبى الخليط كله واش السميده شربت هذيك الزويته وشوية ديال زيت العود، غادي نزيد عليهم اختي معلقه ديال السنيده، غادي نزيد شوية ديال الزعتر، يا راه باش ما درتو فيا شوية ديال الزعتر زعمتو شوية كيجي زوين. الزعتر كيدير كيجي زوين. هنا شوية ديال الخميره ديال الخبز غادي نزيد عليها الزيتون اللي مقطعاه طريفات، وغادي نزيد شوية ديال الملحة، غير شوية ديال الملحة حيت الزيتون مالح. وغادي نخلط اختي هادشي مزيان حتى يتخلط. عاد باش ندير الماء السخون باش نجمعها. نخلط معكم وعاد نرجع معكم باش ندير المية السخونه باش يتبول ليا هادشي مزيان يتطابق مع بعضياته، ونرجع معكم. دابا غادي ندير الماء وغادي نخلط غير الاصابع ديال يديا. هذه غير مية دافيه، غادي نخلط باش ناخذ القياس في يديا. اختي راه كاينه السميده اللي كتشرب وكاينه السميده اللي ما كتشربش. المهم الماء راه على حسب السميده. كيعرف يخلط السميده وكياخذ حسابه في يديه على حساب الماء وعلى حساب. الا بانت لي خصني نزيد مية راه غادي نزيد مية. هانتوما شوفوا اختي، شوفوا كيفاش كندير لها باش كلها تلبات تخلط مزيان باش حتى حاجة ما تبقى بلا. غادي نزيد واحد الرشيشه ديال الماء ونخليها باش يلاه نخليها واحد شوية معاكم حتى تشرب شوية ونرجع معاكم. دابا غادي نزيد هاد الباكيه ديال الخميره اللي فيها 7 ديال الغرامات، كتوزن 7 ديال الغرامات. راكم عارفين كلشي الخميره راه كتبقى هي الاخرى. نتوما خوتي راني عا صبعاني اللي كنخدم، ما كنخدمش يديا كاملة وما كنخدمش الكف ديال يديا. بعد ما تحسي بها تخلطات كلها اندمجات مع بعضياتها وتحسيتها بالماء وتحسي بها واش كتشرب ولا لا. انا راني كنحس بها راه غادية وكتشرب. ها هي اختي، ها هي رانا خلطتها دابا معاكم وكنتمنى تعجبكم. ديال الكاسكروط ديال العشية انا كنوجد فيها دابا مع الغدا، كنوجد فيها. وهنا جيت المرحلة الاخرى غادي نغطيها بالسلوفان ونعاود نرجع معاكم على ما تشرب شوية. خوتي غادي نعاود نرجع معاكم مع شوية على ما تشرب، غنعاود نرجع معاكم. بعد ما حيدت السلوفان وطليت على الحريشات غادي ناخذ شوية ديال السميده غادي نديرها هنايا في هذه المقله الوجديه. خوتي راه كلكم كتعرفوا المقله الوجديه، راه معروفة عندنا حنايا هذه المقله هذه. كنرش شوية ديال سميتها، عندي غير هاد ال cercle هذا، راه عنديش ال cercle ديال inox، هذا هو اللي عندي صافي. وضروري ناخذ معكم شوية ديال الماء نديرو في الزليفه غير باش ندير معكم واحد 3 نبدا بهم، هما الاولين ها هما. هي غادي نبقى نلولو ونحط باش تجيني شوية الخدمة سهلة. وناخذ هذا السيركل هذا ونجي لهنايا خوتي ونحطو بحال هكا. كلشي راه كيعرف هاد المرحلة الاخرى، راه كلشي كيعرف. هانتوما خوتي ونقادها بيديا بحال هكا. هي نعاود ناخد ثاني وحده اخرى ونحطها ثاني هنايا ونقرصها غير بيديا بحال هكا حتى تقاد، ونرجع ثاني معاكم. انا معاكم نعاود ثاني نقادها هكايا بيديا، ونعاود ثاني ناخذ معاكم ثاني وحده اخرى بحال هكايا. نعاود ناخذ معاكم وحده اخرى، ها هي نقادها ثاني هنا. هاد المرحلة الاخرى راه خوتي راه كلشي كيعرفها كلشي. هانتوما ها هي نعاود ناخذ معاكم عاوتاني وحده اخرى، ها هي. كما قلت لكم انا رانا ال cercle دايرة غير من ديال البلاستيك، هو اللي عندي موجود دابا. شتي هذا شوية هكايا الا بانت لي من شي هذا ونعاود معاكم. وراه خوتي راه كيكون هاد ال cercle راه باين. نشعل عليهم البوطه وغادي نرجع معاكم ونقصوا عليها البوطه ونخليوها بشوية كطيب، نقصوا البوطه ونخليوها كطيب على خاطرها، ونعاود نرجع معاكم ان شاء الله. هانتوما خوتي كي كيجيو، هانتوما هما راه كيجيو زوينين، والمذاق راه كاين والمظهر اش غادي نقول لكم اختي، كل واحد على حساب العرف ديالو. المهم راهم جاو زوينين وبنان، ما نقولش لكم المذاق راه كاين بعدا، والمظهر شوية على قد الحال. وراهم هشاشين وزوينين، راهم رطيطبين، وبصحتكم وراحتكم واكله شهية.